Hello everybody. أهلا بكم متابعين قناة Time for English مع المحاضر الدولي رضوى محمد. في فيديو النهاردة هنتكلم عن the if conditional أو قاعدة if الشرطية type 0 and type 1. The if conditional has 4 types. هي قاعدة if فيها 4 types: type 0, type 1, type 2 and type 3. In this video we will discuss the first 2 types, type 0 and type 1. بس قبل ما نبدأ أحب أفكركم لو كنتوا لسه جداد على القناة وأول مرة تشوفونا انزلوا على طول اشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيه عشان يوصلكم كل فيديوهاتنا. تعالوا نبدأ الفيديو ونشوف what is the if conditional، ايه هي قاعدة if الشرطية وايه استخداماتها. The if clause and the main clause. الجملة اللي بيكون فيها ال if conditional أو جملة if الجملة الشرطية بيكون فيها 2 clauses. الكلوز ده عبارة عن جزء من الجملة بيكون فيه subject و verb، بيكون فيه فاعل وفعل. فالجملة دي بيكون فيها جزئين: ال if clause اللي هو الكلوز أو نص الجملة اللي فيه if، والمين clause نص الجملة الأساسي. زي إيه؟ If I have enough time I will go to the party. If I have enough time I will go to the party. دي ال if conditional statement، دي جملة if. الجملة مكونة من جزئين: الجزء الأول if I have enough time ده ال if clause، والجزء الثاني I will go to the party وده المين كلوز أو الكلوز الرئيسي في الجملة. طيب بتاع ايه الاس كلوز وبتاع ايه المين كلوز؟ I will go to the party ده المين كلوز أو ده الحدث الرئيسي اللي أنا هتكلم عنه. I will go to the party أو إن أنا هروح الحفلة ده مرتبط بالأكشن التاني اللي هو if I have enough time، يعني أنا هروح الحفلة بشرط إن أنا I have enough time يكون عندي وقت فاضي، والمفروض إن أنا لو مش عندي وقت فاضي يبقى مش هروح الحفلة. الحدثين مرتبطين ببعض. في ال if conditional الأربع حالات أو فكرة type 0 1 2 3، في كل تايب احنا بنتكلم عن درجة الترابط أو قوة العلاقة بين المين كلوز والإف كلوز. يعني بنسبة قد إيه لو حصل الإف كلوز هيحصل المين كلوز، الاحتمالية قد إيه، الترابط بين التو أكشنز قد إيه، يا ترى أكيد هيحصل، يا ترى احتمال يحصل، لا مستحيل، كان ممكن يحصل بس مش دلوقتي. دي الفكرة أو دي الفروقات بين كل تايب والتاني. هنبدأ دلوقتي كلامنا عن تايب 0 الحالة الصفرية. الفورم أو تركيب الجملة if present simple، يعني ال if clause بيكون بعد ال if present simple comma and then we have the present simple in the main clause. يعني المين clause بيكون في زمن ال present simple وال if clause كمان بتكون في زمن ال present simple. زي ايه؟ if you look at the sun your eyes hurt. if you look at the sun your eyes hurt. ادي ال if clause ظهرت عندي في if الأول. if you look at the sun ده ال present simple، your eyes hurt ده المين كلوز او ده الكلوز الرئيسي هو كمان في البريزنت سمبل. طيب انا هستخدمه امتى؟ احنا اصلا عارفين ان البريزنت سمبل بنستخدمه في الفاكتس، في الحقائق او الاكشنز اللي هي surely happen in present or in future. تمام، انا بتكلم عن حدث اكيد بيحصل، يعني هو ده فاكت، ده واقع. if you look at the sun your eyes hurt. هل في احتمال ان انا ابص في الشمس وعيني ما توجعنيش؟ اكيد لا، ده فاكت، يعني دي حقيقه، ما ينفعش حد يبص في الشمس وعينه ما توجعهوش. عشان كده بنقول ان relation او درجه الترابط بين المين كلوز والاف كلوز 100%، يعني الحدثين دول اكيد بيحصلوا مع بعض. طالما بصيت في الشمس لازم عينك هتوجعك. طيب لو if ظهرت عندي الكلوز الثاني، يعني بدل ما بدأنا الجمله بالاف كلوز هنبداها بالمين كلوز ونحط if في النص، هيفرق في ايه؟ قال لنا if you put if in the middle we start with the present simple and then we put if without a comma. في الحالة دي هنحط if من غير الكوما، خلاص هي if جاية بتفصل لي between the two clauses، هي بتفصل ما بين الاثنين clause اللي هو ال if clause والmain clause. شكل الجملة هيبقى your eyes hurt if you look at the sun. your eyes hurt if you look at the sun. نفتكر تاني، احنا in type 0 or when we use if with the present simple I'm talking about an action that surely happens in present or in future. أنا بتكلم عن حدث أكيد بيحدث في المضارع أو في المستقبل بما إنه هو fact، بما إنه هو حقيقة. Examples: if you eat too much you get sick. if you eat too much you get sick. لو أكلت كتير جدا هتتعب. طبعا دي فاكت، اي حد هياكل كتير هيتعب. عشان كده استخدمنا ال present simple في ال two clauses، في الاثنين clause، لان ال two actions مرتبطين ببعض ارتباط قوي جدا. اكيد لو كلت كتير اكيد هتتعب، ملهاش حل تاني. you get sick if you eat too much. دي السنتنس لما ال if clause هي اللي جت التانية. you get sick if you eat too much. if you boil water it evaporates. if you boil water it evaporates.
لو غليت المية هتتبخر. طبعا دي scientific fact، دي حقيقة علمية، عشان كده حطينا present simple في two clauses. Water evaporates if you heat it. Water evaporates if you heat it. The simple present could be active or passive. في التايب 0 ممكن ال present simple اللي بيجي لنا مع ال if clause ممكن يكون active or passive. طب ازاي؟ If you heat ice it melts. If you heat ice it melts. ده ال active form. طيب ازاي في ال passive؟ If ice is heated it melts. If ice is heated it melts. ده ال passive form. ال if clause هي موجودة في ال passive. When is used in place of if. في type 0 احنا ممكن نشيل if ونحط مكانها when الكونكتور. when بدل الكونكتور if. ده في type 0. ازاي؟ If you heat ice it melts or when you heat ice it melts. So we use type 0 to talk about a fact. احنا بنستخدم type 0 عشان نتكلم عن fact، حقيقة. Something that surely happens in present or future. نتكلم دلوقتي عن type 1. نشوف ايه الفرق بين type 0 and type 1. نفتكر احنا type 0 if present simple present simple. ال two clauses بيكون فيهم ال present simple بما اني بتكلم عن fact. type 1 the form in type 1 is if present simple will+base form. يعني في السايد التاني انا عندي ال future simple. المين clause بيكون في ال future simple. طيب ليه وهيكون ايه استخدامه؟ If Jack has enough money, he will buy a new car. If Jack has enough money, he will buy a new car. المين كلوز أو الكلوز الأساسي عندي he will buy a new car. ده في الفيوتشر simple. ال if clause if Jack has enough money. طيب إيه احتمالية قد إيه احتمالية إن جاك buy a new car if he has enough money؟ احتمالية قد إيه إن جاك يشتري عربية جديدة لو معاه enough money؟ هو ممكن، بس هل دي حقيقة مؤكدة إن طالما هو معاه enough money مش هيعمل اي حاجه تانية غير ان هو يشتري نيو كار؟ اكيد لا. هو ده ممكن انه يحصل، وارد جدا انه يحصل، لكن it's not a fact. دي مش حقيقه علميه، مش حدث اكيد بيحدث، لكن هو probable يعني وارد جدا. عشان كده بدل ما نستخدم ال present simple استخدمنا ال future simple. طيب لو ال if clause هي جت التانية هتبقى will وراها البيس فورم اللي هو الفعل في المصدر and then we have if plus present simple. وبرضه نفتكر ان if لما بتيجي في نص الجملة بنشيل الكوما. Jack will buy a new car if he has enough money. Jack will buy a new car if he has enough money. Examples. If you study hard, you will get high marks. If you study hard, you will get high marks. This action is very probable in present or future. الحدث ده وارد جدا في ال present أو في ال future. إنك لو ذاكرت كويس هتجيب درجات عالية. لكن is it a fact? No, it's not a fact. دي مش حقيقة علمية. يعني مفيش نظرية بتقول إن اللي بيذاكر بيجيب درجات عالية. بس ده probable action، حدث ممكن جدا حدوثه في ال present أو ال future. If they go on vacation, they will rent a car. If they go on vacation, they will rent a car. لو راحوا vacation، لو طلعوا في رحلة مثلا أو راحوا أجازة they will rent a car. هيستأجروا سيارة. This action is probable. هو وارد جدا بس برضو it's not a fact. Usage. احنا امتى بنستخدم type 0؟ We talk about a probable action in present or future. يعني an action that is possible to happen in present or future. احنا بنقول it's possible not impossible. يعني في احتمالية للحدوث، يعني ليس هناك ما يمنع. Note. في ملحوظة بقى عايزين نعرفها، ان احنا we can use in the main clause في الكلوز الأساسي، مش في if clause، في الكلوز التاني we can use the modal verb will or can or may or might or should or shall. احنا ممكن نستخدم اي present modal او اي modal verb، اي فعل ناقص مضارع مع الإف. مش لازم تكون will، يعني مش شرط بس تكون will، هي أي present model ممكن نستخدمها، سواء will أو can أو may أو might أو should أو shall، أي واحدة ممكن نستخدمها. وطبعا هتبقى فرق بسيط في احتمال وقوع الحدث. زي إيه؟ If you drink coffee you may not sleep well. If you drink coffee you may not sleep well. ممكن أقول you will not sleep well أو ممكن أقول you may not sleep well. دي تنفع ودي تنفع.
If she feels bad she should see a doctor. If she feels bad she should see a doctor. هنا استخدمنا should، طبعا هي خدت الفورم of advice، هي في صيغة نصيحة، بس استخدمنا should in place of will. Note: we use unless instead of if not. احنا ممكن نستخدم unless بدل if not. unless معناها إلا إذا. unless إلا إذا equals if not. معنى كده إن احنا لو حطينا unless مكان جملة فيها if يبقى لازم الستيتمنت بتاعت if تكون negative. بمعنى if you don't go now I'll call the police. if you don't go now I'll call the police. لو بصينا في if clause if you don't أنا عندي if وفي نفس الجملة فيها negative اللي هي don't. لو هنحط unless هنشيل if وهنشيل don't كمان وهقول unless you go now I'll call the police. Note: we can use the imperative form in the main clause. احنا كمان ممكن نستخدم صيغة الأمر في المين clause في type 1. ازاي؟ If the weather is bad wear a jacket. If the weather is bad wear a jacket. طبعا احنا ممكن ما نستخدمش صيغة الأمر في الحالة دي وأقول if the weather is bad you can wear a jacket. If the weather is bad you must wear a jacket. بس ممكن نخليها imperative ونقول wear a jacket. If you feel sick see a doctor. If you feel sick see a doctor. وهنا برضو في المين كلوز استخدمنا الامبيراتيف فورم أو صيغة الأمر. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم الفيديو دعمونا بلايك شير and subscribe.